تنعس، واخا يعطيك تكون عندك الفلوس ديال الدنيا والدين، تكون عندك مال هارون تبدلك. ايوا الا كنت حازق وقتلها في الفراش، هذا ميرسي. اذا كنت حازق وقتلها في الفراش، والله القاسم وكان يجي اللي يجي ما يقعدك، يقعدها من بلاصتك. عندي الصح ولا ما عنديش؟ واش عندي الصح؟ عندي الصح. ايوا voilà، يلا البنات والدراري، وانت البنت واخا تكون فيها ملكة الجمال وتكون حوايا Pro Max، تكون تمردك في الفراش. نعرف الدراري يخرجوا مع بنات حاشاك وجههم ما تشوفهمش فيه، ولكن من تهضر معايا يقول لك على الاخر، حيتاش الراجل ما عندوش القلب، عنده الزب. قودوا بعدوني، صبحت كنطيح الهضرة وليت خرا ولا لا؟ نعرفهم متصاحبين معاهم، داير ضربها بمقله، ولكن تضربك بمقله في الفراش، تصمقك تدمقك. من الاخر، من الاخر. عاد ولي لا تخيبه لا والو، راني دايرة كالخريه هاد الصباح. حوادوه ماشي الكوا، حوادوه. عاود كاع كتخافيو. شكرا. غنقول لكم واحد الحاجة، شفتوا هذوك دابا اللي ولاو كيسبوني، قسما بالله العلي العظيم الا هضره كتدخل منا وهضره كتخرج منا. كثرت ما كنشوف الميساجات. قالت لك ريبيكا قالت واحد الهضرة وخلاتها هذه على البنات، البنت اللي كتغير من البنت. غنقول لكم واحد الحاجة، قالت لها اللي بال عليك ما كرهتش يرشنا، فهمتي؟ البنات نتوما الغيرة كتقتلكم وحده وحده، ماشي كلش، كاين اللي عندهم قلبهم، كاين اللي عندهم ثقة في الراس، ولكن ديك اللي كتغير وحده كتشوفها دايرة وفايته وزايده القدام، ياكم زايدة القدام، مقبولة عند الناس، مقبولة عند الرجال، ماشي مقبولة عند الرجال يعني كينيكوها. قضية مقبولة عند الرجال ماشي هي قضية كيديروا لكيها، قضية كيديروا لكيها راه غير كيبولوا عليك parce que ما باش يمشي للطواليت كيمشي عندك، mais مقبولة عند الرجال يعني محبوبه عندهم، فهمتي؟ ماشي اي وحده تضحك مع رجال ولا تسيبيها جالسة مع الرجال، يعني راه البنت اللي كتجلس مع الرجال راه ما كتحوش معاهم، ولكن البنت اللي كتجلس سولو كتخرجوا دائما. راني في الكباري وراني كنشوف كلشي شنو كاين، كنشوف شنو عند الباب كيوقع. كتبينوا شريفات العفيفات في وسط الساحة. انا ما كنديرش وانا ما كنفعلش، انا اللي كندير قسما بالرب العلي. دابا هاد التقسيم نقول لكم انا اللي كندير، ولكن وحده كتغير من الاخرى. قال لك اللي بال عليك ما كرهناش يرشنا. من الاخر بلا ما تجبدوا تديروا تلسعوا قلبكم شوية وقولوا راه ما تخميش، راه اللي جا عندك انت يقدر ما يقدر يولي عندك انت بحال الرجال هما هادو كاع. ما تبقايش ديري، ما ديريش العيب على الراجل، jamais العيب تشديه على الراجل، شدي العيب على شي حاجة اخرى، ما العيب ما ديريهش على الراجل. العيب يقدر يديرها الكيزكاير يمشي عند صاحبتك، alors ما ديريش مع صاحبتك العيب على صاحبك، فهمتي يا حبيبتي؟ ونيشان وصحابك ما نعرفهمش، ما رانيش ضالة معاهم. انا الراجل قاعد معايا، بغى يمشي يقعد ليه خليه يقعد، بغى يخرج مع هذيك خليه يخرج. الا بغيت تجلس جلس، ما بغيتش تجلس روح تقود من الاخر. هاو ربي الكبده، انا كاع حتى لهاد الدرجة بقى تابعه موراه، قال لك تابعه وغاديه داخله عليه الكباريات، ادخل هنا اخرج هنا امشى هنا امشى معاه، رحت اخرى ما قالها لك حد، جلست جلس ما يجلس رحت عاودها لكرك. قال لك الباب اللي يدخلك يدخل 10 بحالك. صداع الراس كاع طيحتوا علينا الدلة البنات، والله الا طيحتوا علينا الدل. شوف البنت كتعارك مع البنت على صاحبها، قالت لها لا شطحتي انت يا ويا، قولي والله ما تناكتش هي ويا غير شطحت. والله الا طيحتوا علينا الدل. علاش دابا؟ الحمد لله نواره لا حفظك. والله قسم الا كنشوف شي داكشي اللي كيفاش داكشي اللي كمل الهضرة ولا كتبت لي شي اللي راه في الريف ما راهش هنا. والله القسم اللي حسد اللي شت في البنت تحسدك على الحرام. البنت دابا الا صابت جالس معاك ami ديالك، ami انا عندي الدراري صحابي يعني ماشي نقولوا الزلاله ولا نقولوا صحابي، انا باش نقول لك صحابي يعني هذوك صحابي كنجلس معاهم. باش يقول لك انا ما كنتصاحبش وانا ما كنتحواش وانا ما كنديرش هذاك الشيء. اي وحده كدير شي حاجة كديرها لراسها، ولكن شتي الجلسة اللي جلسوا معاك ويشوفوا كيضحكوا معاك يقولوا شنو بينكم وبين سوسو؟ انت اش دخل كرك فيا انا؟ اش دخل بيني وبينه؟ كنبيعوا الزطله، بيني وبينه كنهربوا السلاح، بيني وبينه كنحفروا البيوره. دابا اش دخل شطارتك فيا انا؟ دابا انت باش تحضي كرك يعني انا ما تحضينيش، انا زايدة لقدام. انا البنادم من كنجلس معاه ماشي كنهضروا غير على الحوا وعلى التقحبين وعلى الزبل، كنهضروا على بزاف تاع الحوايج يعني انتيا ما داخلاش فيهم، فهمتي؟ alors كاينين شي بنات كينتشو مورايا، سوسو علاش كتجلس مع هذاك، سوسو علاش كتهضر مع هذاك، وتبعي سوسو، ديري بحال سوسو احسن لك، ديري بحالها وجلسي حتى انتيا وما تخدميش تكرك، خدمي فمك وخدمي عقلك، تخدميش طبونك. طبونك راه اي وحده تخدمو للضرورة احكام، ولكن ما تخدميش مع tout le monde، فهمتيني؟ خدمي غير مع واحد كي دايرة سوسو، عارفينها كتخدموا مع واحد، داكشي علاش ما يعني اللي كيجلس معاه عارف باللي سوسو راه مع فلان، واخا جلست معاه راه مع فلان، فهمتيني؟ ودابا المشكلة ملي كيهضروا هكا غنقول لك واحد الحاجة، شتي انا نشوف كي كتحول قدامي والله ما نهضر، انا ماشي شغلي، اللي كيمك انا عطيتك كل لا يفكو، بحال تجي تقولي راضي تقول ولا. دابا المشكلة من كيبغيو يسقسيو علاش تقول واش كتعرف سوسو، كيفاش كتعرف سوسو؟ كيخافوا مني انا نعاود عليهم، انا ما نعاودش، انا داكشي شغل، انا شغلك بينك وبينه. انا jamais نمشي عند واحد نقول له ديك فلانه راه خرجت مع فلان ولا تحوت مع فلان ولا دارت مع فلان، هذيك ما فياش. انا تيجي يسقسيني نقول له ما نعرف اخويا بينك وبينها علاش كتجي تسقسيني انايا، فهمتي؟ كاينين بزاف جاو سقسيوني على البنات واش كتعرفيها واش كتعرفيها كدير، شتي لو كان نهضر انا ما غاديش نخاف منك انت ولا نخاف منه، نهضر معاك كيف نجبد تصاوركم ونحطهم نقول ما فلانه خرجت مع فلان، فلانه خرجت مع هذاك الشيء، ما غادي يزيد لي ما غادي ينقص لي من الاخر، ما عندي نستافد منه حتى شي حاجة. انا نستافد من واحد الحاجة اللي غادي تزيد بيا القدام، اللي غادي نبقى شكامه ديال القحاب هذه ما نحتاج. انا انت تحويتي وانا تشكم موراك، هذه ما دخلتليش، ما دخليش للعقل، فهمتي؟ يجي واحد يسقسيني يقول لي سوسي واش فلانه تعرف، يقول لي شي واحد واش تعرفي فلانه، راني باغي نتصاحب معاها. اخويا روح لهنا نقول لك واحد الحاجة، فلانه يقدر يكون حتى هو هنا اجي اخويا من تجي كتجي وتسقسيوني واش فلانه بغيت، واش غادي ديها في الدار، غادي تتزوج بيها، غمض عينيك واسكت، امير غمض عينيك وقول بسم الله، خلي. خلي راسك انت التالي، ما تحسبش اللي فات، اللي فات عمر ما تسقسي فيه. قولي يا ربي نكون انا التالي. كاين حيتاش كاين دابا الناس اللي كتدعي ما كتدعيش، يعني شني دارت المراة قبل نساه، قبل فات، اللي تحوى تحوى، واللي عطى زكو عطاه، واللي دار دار. ولكن استنى الجاي، الجاي ماشي انا اللي غادي نقول لك عليه، انت اللي غادي تحل فمك وتحل عينيك وتحل كرك وحدي البنت شنو راها معاك، سمعتني؟ يعني باش تحسب تكون انت التالي. يجي يقول لي واش اختي معقوله؟ كيفاش معقوله؟ فاش؟ قلت غير نعرف فاش هي ضاربه ال kilométrage، راه ضاربه ال kilométrage مني وجبد. فاش معقوله؟ معقوله نعرف واش كتعرف تحوى، ما نعرف هذاك الشيء، انت اللي غادي تعرفو، الله اعلم ولا لا. واش الدراري عندي الصح، البنات عندي الصح ولا ما عنديش؟ ما تبقاوش تسقسيو، مسقسيه ما بقاش. من تبقى مع البنت تجلس معاها ما تسقسيش فلان وتسقسي فلان ولا تسقسي فلانه وفلانه، فهمت؟ يعني يقدر تطيح فيا انا نقول لك ماشي شغلك، يقدر تطيح في شي واحد تكون ديك البنت عاجبه والله ما يخليها لك، يقول لك روح راها كتخرج وكتخرج وكدير وكتفعل وكتفعل. يعني هذاك الولد ما باغيكش تخرج مع ديك البنت. هو الولد الا كان باغيك نيشان صاحبك وباغيك زعما باغيك الخير، يقول لك نتكل على الله، تكل على الله واللي فيها الخير يجيبها الله. والبنت كذلك، البنت تسقسيها على فلان تقولي لها هذاك تتعرفيه، تجبد لك l'histoire ات من نهار كان عند امه، من نهار كان عند امه يجبد لك l'histoire ديالو، راه كان تيخرج ليه وراه كان تياكل. انا بغيت نسقسيكي واش الولد كتعرفيه مزيان، كي فريج ضحك، المهم من الاخر خلاصة الكلام، والله يعمرها سلعة. انا الدراري ديالنا كيسقسيوني عليهم نقول هذاك الله يعمرها سلعة، واخا يكون يدير اللي يدير ماشي شغلي. ويك من يكون معاك انت ولا بغى يتبدل معاك انت، الا زعما كاين وصل عندك انتيا وصافي تحبيتو وكاع تزوجتو. حيتاش انا كاينين شي بنات في الكباري والله القاسم الا في الكباري حق هاد الخير كانوا كيديروا صراحة تصاحبوا normal، تصاحبوا والله القاسم وتجوجوا مع les amis ديالي، والله دابا راهم دايرين الدراري وراهم في الدار. ما تمشيوش غالطين، يعني ماشي البنت غير تسيبها حتى ورده، حتى قال لك حتى شجرة ما هزهاش الريح. يعني حتى بنت تقول لك انا ما درتش، غيرها دارت لامك هكا من الاخر، تقول لك اللي فات مات، تسالت الحفله، ما كنتش انا عمرو ما درت. اللي ما دارتش اللي عندها 12 عام، 13 عام، 14 عام، 15 عام، حبس الحفله. 16 عام تكون ضربت ال kilométrage صافي، تكون تباست في القناط. يعني ما غادي تسقسي انت الاول، ما بقاتش في عزبه عزبه. انا عندي الدراري ياك، عندي ثلاثة ديال الدراري، غدا بغيت نمشي نرد على راسي عزبه، نرد راسي عزبه normal، ماشي بقيت في عزبه عزبه. يعني كاين البنات اللي كيخليو القدام وكيتيريو اللور، يعني او الدري كذلك، الدري الا ما دارش كفات من الاخر. يعني راك تما وراك كدور غير تما. البنت الا ما تحواتش راها كتضرب الدي جي، يعني الا ما داتش راها كتبوس. يعني واش دابا تجيبوا لي في هاد 2023 تقول لي واحد البنت انا لا اختي ما دايراش، غادي تنوض عليا هاد الدرسه، ماشي هاد الدرسه، هاد الدرسه غادي تطردك. يلا وهضروا، يلا البنات هضروا. تقولي لا انا بنت الاصل، انا اختي ماشي قلت لك بنت الحرام، انا ما قلتلكش انا بنت الاصل، فهمتي؟ يعني انا كنهضر هكا، كنهضر في logique، في الحقيقه، normal normal. هذه ما كايناش، كاينه اختي هاد الهضره. كاين الولد البنت ما تكذبش وتقول لك انا ما درت والو، انا بنت la famille، انا بنت la famille. كيفاش انا بنت la famille؟ يعني كاع البنات الاخرين اللي كيخرجوا ملقطات، يعني بنات الخيرية ياك. دابا انا الا سمعتيني كندير شي حاجة انا جبت من الخيريه.